الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنس والجن لعبادته، وخلق الجبال الرواسي والأشجار الباسقات والأحجار الثابتات كلها لخدمة عباده، والصلاة والسلام على سيد ولد آدم نبينا ورسولنا الذي بعث إلى الأسود والأحمر والعرب والعجم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلماء أمته أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. رئيس الاحتفال المبجل والضيوف الكرام والإخوة في الله والحضور في هذا الحفل الميمون، يطيب لي أولا أن أحييكم بتحية الإسلام، فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة الكرام، أريد أن ألقي الضوء على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بمناسبة هذا الاحتفال، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى كلمة المتواضعة بكل شوق ورغبة. أيها الإخوة الكرام، ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم صباح اليوم 12 من شهر ربيع الأول لعام الفيل، أو اليوم 20 من شهر إبريل سنة 71 و500 للميلاد بمكة، ونشأ بها يتيما، فقد توفي أبوه حين كان هو جنينا، ثم لم يكد يبلغ 6 من عمره. كان النبي صلى الله عليه وسلم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجر عمه، فلما بلغ 13 من عمره سافر معه إلى الشام، ثم سافر إليها للمرة الثانية وهو في 25 من عمره، متاجرا ببضاعة خديجة بنت خويلد، ومعه غلامها ميسرة، فعاد وربح مالا كثيرا. فلما رأت خديجة رضي الله تعالى عنها من الربح الكثير وأمانته صلى الله عليه وسلم، عرضت عليه أن يتزوجها، وكان سنها 40 سنة، فرضي رسول الله صلى الله عليه وسلم وخطبها عمه إلى عمها وتم الزواج. وكانت خديجة رضي الله عنها من أفضل نساء قومها نسبا وثروة وعقلا ودراية، ولها أجمل ذكر في تاريخ الإسلام. أيها المستمعون الكرام، هذه هي حياته قبل البعثة، فلما بلغ 40 من سنه ابتعثه الله وجعله نبيا، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بأعباء الرسالة، وجعل يده إلى الله كل من توسم فيه خيرا. وكان من الحكمة أن تكون دعوته سرية، فدعا 3 حجج سرا، ثم أمر أن يصدع بما يؤمر، فأعلن بها في قومه، فحميت القبائل وأنفت قريش وجعلوا يؤذونه، واشتد منهم الإيذاء يوما فيوما، حتى إذا تعدى الأذى أتباعه أمرهم بالهجرة إلى الهبشة، فهاجر إليه 10 رجال و5 نسوة، ثم تبعهم بعد ذلك جماعة من المسلمين، حتى كانت عدتهم 83 رجلا و17 امرأة. رجع بعضهم إلى مكة قبل الهجرة إلى المدينة، وأقام بها آخرون إلى السنة 7 من الهجرة. أما النبي صلى الله عليه وسلم فما زال بمكة صابرا على الأذى، محتملا للمكروه، مثابرا على دعوته، يدعو قومه إلى الهدى ودين الحق، وقريش تقاومه وتؤذيه، حتى انسلخ على هذه الحال الشديدة 10 سنوات. فلما كانت السنة 10 فجع بموت عمه النبيل وزوجته الكريمة في يومين متقاربين، فاشتد به الأذى من قريش، ونصبوا له الحبائل وتربصوا به الدوائر. يا أزهار الجامعة، كان النبي صلى الله عليه وسلم خلال تلك السنين لا يسمع بقادم يقدم من العرب له اسم وشرف إلا تصدى له ودعاه إلى الله ودين الهدى، حتى إذا كانت السنة 11 خرج إلى القبائل في موسم الحج، فآمن به 6 من أهل يثرب كانوا سبب انتشار الإسلام في المدينة، ثم جاء منها 12 رجلا وبايعوا ورجعوا إلى المدينة، فلم تبق دار من دور المدينة إلا وفيها ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما كان 13 من البعثة جاء منها 73 رجلا وامرأتان، فأسلموا على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبايعوه.
فازداد الإسلام انتشارا في المدينة، أمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالهجرة إليها، فجعل المسلمون يهاجرون ويلحقون بإخوانهم الأنصار بعدما اضطهدوا كثيرا وقاسوا الشدائد والمحن، فما نحس المشركون بهجرتهم حتى اجتمعوا وأتمروا بقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه خرج منها مع صاحبه أبي بكر الصديق رضي الله عنه في حفظ من ليس يغفله، وتوجه إلى المدينة حتى وصل إليها يوم الجمعة 12 من الهجرة، فأقام به 10 سنين يجاهد المشركين ويجادلهم بالسيف ويقنعهم ويجادلهم بالبراهين وآيات القرآن حتى قهرت البينات ألبابهم وظهرت الآيات أبصارهم، ولم يجدوا سبيلا للإنكار، فانحسر العمى وانجاب الشرك بنور الحق، وجعل الناس يدخلون في دين الله أفواجا، كما قال الله تعالى: ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فلما كان في 63 من عمره جاءه اليقين، فلحق رسول الله صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى يوم الاثنين 13 من الهجرة. أيها الإخوة الكرام، كان النبي صلى الله عليه وسلم أفصح العالمين لسانا وأبلغهم بيانا، مثقف اللسان، فياز الخاطر، سهل اللفظ، إماما مجتهدا، صاحب معجزات وآيات في اللسان العربي مبين، وكان كلامه كما وصفه الجاهز الكلام الذي قل عدد حروفه وكثر عدد معانيه وجل من الصنعة ونزه عن التكلف، ثم لم يسمع الناس بكلام قط أعم نفعا ولا أصدق لفظا ولا أعدل وزنا ولا أجمل مذهبا ولا أكرم مطلبا ولا أحسن موقعا ولا أبين من فحواه من كلامه صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، كان النبي صلى الله عليه وسلم دائم البشر، سهل الخلق، لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ، كما قال الله تعالى في التنزيل: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فالنبي عليه الصلاة والسلام ليس بفظ ولا غليظ، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة ولينهم عريكة وأكرمهم عشيرة، من رآه بديهة هابه ومن خالته معرفة أحبه، يقول ناعته لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، نحن نرى في هذه الأيام أن بعضا من الناس يتطاول على مقام الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم ويسيء إليه بحرية تعبيره. ألا تعلمون ما قال الله تبارك وتعالى في التنزيل: إن الذين يؤذون رسول الله سواء بالفعل أو بالعمل لهم عذاب أليم. وقال في مقام آخر: إنا كفيناك المستهزئين. يا من لعنه الله يكفيك الله أيضا. يا ورثة الأنبياء، علينا جميعا أن نتعسى بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم. والآن أن أكتفي الكلمات بهذه الأبيات، كما قال شاعر الرسول صلى الله عليه وسلم: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك خلقت كما تشاء، وما علينا إلا البلاغ.